مرحبا جميعا، معكم ربيع من سبرينج موشن. اليوم أول فيديو لنا ضمن سلسلة فيديوهات راح نحكي فيها عن سكريبتات وبلوج مجانية للافتر افكت. أول بلوج راح نبلش فيه هو انيميشن كومبوزر، اللي هو كتير بيسهل علينا الشغل. مزايا كتير الانيميشن كومبوزر، هو شبه مجاني، بيجي معه حزمة مجانية، في حزم تانية مدفوعة إن الواحد يشتريها. بعد تحميله تثبيته مثل أي برنامج عادي. هي شيء سادس مرة بسجل توتريال، كل مرة بصير خرب، بحشش الجهاز، بحشش أنا، بحشش نت، شي بحشش. سبت التلفون فما في داعي رجع سبته. بنروح على افتر افكت. بعد ما نثبتناه راح نلاقي عندنا بقائمة الويندوز صار عندنا بانل جديدة، هي انيميشن كومبوزر أساسية، انيميشن كومبوزر انكر بوينت، كي فريم وينج مان، ترانزيشن شيفتر، وبريفيو جريد. راح نبلش بالانيميشن كومبوزر عادي، اللي هي انيميشن كومبوزر بتشمل ترانزيشن، افيكت بريسيت، بريكومبوز شغلات جاهزة سلفا، وساوند افكت. قبل ما نحكي عن الترانزيشن، في عنا 2D 3D لللاير. في حال ضغطنا على واحدة منها راح يعطينا بريفيو. نزلنا انه بدأت تبلش الحركة، نمسك تضغط مرتين احيانا. فينك تروح تفتح واحدة وحدة تستكشفها من نفسك. بعد ما ننقي اللي بدنا اياها، هلا في عنا عدة خيارات: animate in أو off. ممكن بدي animated in نسحبها play as in. هنلاقي صار عنا ماركر، هاي العلامة بتدل على وين الترانزيشن راح ينتهي. اوكي، كونه ترانزيشن ان فراح يبلش من بداية اللاير وينتهي عند الماركر. بدنا نتحكم بسرعتها، اللي هي عن طريق التحكم بالمدة. زدنا مدة بعدناها فزادت المدة، بطلت السرعة إياها أسرع. لازم أشتري ماوس جديد. صار أسرع. حبينا نطبق واحد تاني، عارف، ضغط عليه على نفس اللاير، نحدد اللاير قبل طبعا. نبلش بدي طبق إن وأوت فوق نفسه. طبقنا إن وأوت. عندنا مجموعة 3D. فينا نعمل استعراض لكل الموجودين عن طريق الضغط على هالزر. عليك كل شي موجود. طبق هذا مثلا من اليسار أو تحويل 3D. اوكي، مش هسمع على ايه اللاير.
عندنا مجموعة تكست ترانزيشن تكست ترانزيشن. راح اعمل تكست، راح اعمل نيو كومبوزيشن. مثلا نحدد التكست انيميشن كومبوزر. راح اضغط على البريفيو جريد. تكست عندنا مجموعة منهم ترانزيشن للأحرف، ترانزيشن للجمال، مثل هذا ظريف. صفر بريم، لا صفر للعمل بريفيو. عندنا افكت بريسيت، نختار غيره. افكت بريسيت مو ترانزيشن، انما الشغلات تم على طول طول ما ماشي اللي يرغم الضغط، مثل اكسبريشن ويجن. بهذا الشكل موضوع إذا طبقت لها لاير حيطلع لو الصباح. بالنسبة للبري كومبوز هي شغلات جاهزة، نشوف شو عنا. عنا انيميشن ترانزيشن، لاين ستايل، ايكون، مثلا هذا مدة ظهوره راح اخليها مثلا 5 ثواني. هون حبيبي لكن نشوف شو عنا كمان. في كومبوز، عنا باك جراوند، يعني 5 ثواني إضافة. إذا نزلنا هون راح نشوف عنا خيارات نغير الألوان، في عنا ألوان جاهزة. فينا نغير التوقيت بعد ما حطيناه ما عجبنا، فينا نغيره. عنا لور ثيرد جاهز. شو نشغل الموسيقى؟ مش حاسس في شي غلط. نرجع نضيف هذا.
ممكن مدة 5 ثواني. في مشكلة فيه، هنجرب واحد ثاني. ما بعرف شو المشكلة. بس نغير النص. يعني لا تختلف شي شغلة. نكتب هون انيميشن كومبوزر. نعمل ريفيو. عملنا لور ثيرد ظريف خلال دقيقة. ساوند افكت، انا مش مود ساوند افكت. نضيفه. طيب هلا راح نحكي على ثاني وحدة هي ترانز. قبل ما احكي على ثاني وحدة نسيت شغلة. بدنا نحذف الماركر اللي عنا اياهم. انا عم حشش ما بعرف شو بيه. نحذف ماركر معينة ريموف او نحذف ريموف، او فينا نحذفهم كلهم ريموف اول كل شي. من يعني مفرد راح احددهم كلهم حذفت كل شي. هو الافتر يحشش من كان تاني واحدة اللي هي ترانزيشن شيفتر. قبل ما احكي عنها شوي راح طبق ترانزيشن للكل. يرجع مثل ما كان. عفوا الباك جراوند. بالنسبة لللايرات مرتبين هي 17 16 هيك للواحد كلهم. هذا مثلا
صغر كومبوزيشن. طيب هلا إذا بدي زحل الماركر كلهم على نفس الطول مشكلة بدي أخلهم كلهم فردا. نجي هلا هون على الترانزيشن شفتها. هلا إذا بلشنا انيميشن كله عم يصير نفس الوقت، فينا نساويهم بالترتيب عن طريق خيار سترينجر. أول شي أنا محدد اللاير، فإنه راح يأثر هو على اللاير. راح أعمل إزاحة مقدار 1 فريم تصاعديا فكل لاير من هون حيزحها فريم فريم فريم، هيطلعوا هيك يفوتوا. اوكي بدي بالعكس، بدي بشكل عشوائي راندوم. هلا المجال تبعه فريم 1 فهو قليل ما حيبان معنا. فقط كمثال معي بان معنا بشكل أوضح. طيب نرجع المشكلة إني بدي زحهم كلهم لهون. في عندي خيار أحكي على هون المحاذاة. المحاذاة بتتم للجراي هيد اللي هو هذا الخط الأزرق. حاليا محاذاة ان ترانزيشن. كتعريف ان ترانزيشن هي هون أول اللاير، هي ان ترانزيشن يعني أول الترانزيشن بتصير هون، آخرتها بتصير عند الماركر. بالنسبة لأوت ترانزيشن هي آخر اللاير وبدايتها بتكون هون عند الماركر. فإن ترانزيشن ستارتس هي أول لاير، إذا عملت محاذاة للجراي هيد كله حينزاح هيك. هون جات هون كله حتنزاح هيك. طيب بدي الماركر أنا زحفه لهم، ما بدي اللاير. ان ترانزيشن ماركر زحيتهم كلهم لهون، أخرتهم كلهم، سرعتهم كلهم. الأوت نفس الشي، ما ترانزيشن. هلا بس الفرق نلاحظه وقت بنحدد الاوتو ترانزيشن ولا مثلا اذا زحينا اللاير انا بدي انا زحها كلها، فاذا زحيتها هيك هينزح مع الان ترانزيشن كلها فوق. لا بدي اختصر عنها فاوتو ترانزيشن، فقلص حجم اللاير، خلص مدته. وصل لي اياهم. بدي زحهم كلهم لهون. على اي سعر مثلا بدي زحهم فريم او ثانية للحين. هنا نختار هون الرقم اللي بدنا اياه. حاليا انا عم زح الان ترانزيشن هي هيك، وقت عم نزحها القسم، فعم نتخلص حساب هالقسم. المسافة بين هون وهون ثابتة. كذلك الأمر الأوتو ترانزيشن، إذا زحيته هيك هتخلص المسافة هون هيك خط طوال، مثل ما أن هي المسافة هي ثابتة. أنا عم زحها القسم وهو القسم. نفس الشي ينطبق على الماركر، زحيت الماركر، ماركرات معينة. شوية حركة عشوائية.
هيك صار عندي اختلاف بالسرعات وقت البدء. هيك نهينا الترانزيشن شيفتر. حنجي على الكي فريم وينجمان عاون نيو كومبوزيشن. اللي بيشتغل سلسلة مع هنا هي مع سكريبت الموشن تو هي نفسها الموجودة بالانكر بوينت موفر عند الانكر. عايزين مثال جديدة. هذا عندنا الكي فريم مع ترانزيشن شيفتر. بريفيو جريد هو اللي كان عم يعرض لنا حركة الترانزيشن. هلا الموشن سكريبت الموشن هو نفسه موجود بقلبه الكي فريم مع الانكر بوينت موفر، بس هو غير مجاني بينما هذا اثنتين مجانية. طيب شو بيساوي؟ عمل دائرة أنا انكر بوينت بالنص يا أخي، بس كنترول دبل كليك عليه هذا. عافية. اوكي بوزيشن روتيشن اعمل كي فريم 20 ثانية. مكان سيارة أنا عندي هالحركة حبيت تغير الأنكر بوينت محلها للنص. إذا جيت لأستخدم الأعداد هو حيعمل لي كيف من البوزيشن، خرب لي الدنيا، خرب لي الحركة تبعتي. فلهون تيجي من الأعداد. هلا فيني غير محل الكي فريم. أول شي بدل ما أستخدم أداة الموف أنكر بوينت وأقعد دور على الزاوية، فيني باختصار أحدد محلها. بس رجعنا نفس المشكلة إنه عم يغير لي، عم يعمل لي كي فريم. طب غير الخيار لما في سيستم كي فريم هيك إذا غيرته فهو راح ينقل لي مجال الحركة خط البوزيشن بحيث يناسب الكي فريم، بحيث يناسب الأنكر بوينت الجديدة، مو يعمل لي كي فريم جديد. كأنه دائرة عم تتحرك راح نلاحظ الفرق. بالنسبة للكي فريم وينج هو عبارة عن ايز ضغطنا عليه بدنا اياها تكون قافزة أكثر، بس قريب لللاينر لللينير. كسرنا الربط سريع بعدين بطيئة، قطعناها أكثر. بس إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو اليوم. إن شاء الله راح أحاول أستمر فيديوهات عن قريب ما أقطعكم. سلام. See you.